اللي في الصورة دي نادية، اللي من كتر ضغط أهلها عليها قررت تكذب كذبة اتسببت في فقدان حياتها. بتبدأ القصة في بورسعيد سنة 1923 مع نادية، واللي في الوقت ده كان عندها 19 سنة بس، وكانت عايشة حياة بسيطة وهادية مع والدتها سمحة وأخوها الكبير دياب بعد ما والدها توفى وهي عندها 16 سنة بس. وبسبب وفاة والدها بقى دياب أخوها هو المسؤول عن كل كبيرة وصغيرة في البيت، وكان بيتحكم فيه بكل المعنى الحرفي، لدرجة إن نادية بعد لما خلصت البكالوريا منع دياب إنها تدخل الجامعة زي باقي بنات عيلتهم، بحجة إنه بيغير عليها ومش عايزة تفضل كل يوم رايحة جاية. ده غير كمان إن مشوار الجامعة ده بعيد جدا عليهم، وما يصحش أنسة زيها تروح تقعد في محافظة ما تعرفش فيها حاجة. وحاولت نادية ساعتها تدافع عن نفسها وتقول إنها عايزة تكمل تعليمها، فمسكها دياب ساعتها وكسر عظمها من كتر الضرب، لمجرد إنها فكرت بس تعصي أوامره. لكنه بعدها صالحها وقال لها إنه ما كانش يقصد يعمل معها كده، لكن هي اللي عصبته، وإنه لما سافر للقاهرة عشان يدخل الجامعة ما قدرش يستحمل يبعد عنهم وكان مرعوب عليهم. ده غير كمان إنه شاب وعارف تفكير الشباب بيبقى عامل إزاي أول ما يلاقوا واحدة ماشية قدامهم وملهاش حد في المنطقة يخافوا منها. ده غير إنه أصلا كان رافض موضوع إنها توصل للبكالوريا ده، لكنه ما كانش عنده استعداد يلاحظ إنها شايفة إنها أقل من بنات عمامها أو خلانها. وكان دياب فكر إنه بالكلمتين دول قدر يرجع علاقته بأخته مرة تانية، لكن الحقيقة إن نادية ما نسيتش اللي حصل، وبقت كل شوية تقعد معاه وتعمل خناقة أكبر من اللي قبلها، لدرجة إن في يوم وفي وسط ما بيتخانقوا واجهته بكذب وقالت له إنها سمعته وبيقول لوالدتهم إنه اتطرد من الجامعة بسبب إنه عمل مشكلة، يعني ما رجعش من خوفه عليهم لا يقعدوا لوحدهم ولا حاجة. فتعصب عليها دياب وقتها جدا ومسكها ضربها وهو بيهددها إنها لو جابت سيرة الكلام ده قدام حد هيقطع الحتت. ومن شدة الضرب والعنف اللي تعرضت له نادية على إيد أخوها مناخيرها اتكسرت وابتدت تنزف منها، فجري دياب وداها للمستشفى. وكانت نادية عايزة تعمل محضر في أخوها عشان يحرم يعمل فيها حاجة زي كده مرة تانية، وهو منها تنتقم بسبب موضوع الجامعة ده وتضيع له مستقبله بشكل نهائي. لكن والدتها قالت لها إن أخوها لو اتسجن مش هيلاقوا حتى إنهم ياكلوا، لأن هو اللي بيصرف على البيت وبيدفع حتى الإيجار، وإنه كمان تعمد يعمل مشكلة عشان يرفدوه عشان يوفر مصاريف شغله للبيت بدل ما يصرفها في السفر والسكن والكتب. وموضوع إنه قعدها من الجامعة ده بسبب إنه معهوش حق مصاريفها مش أكتر، لكنه ما كانش يقدر يقول كده قدامها عشان ما تحسش بعجزه، وإن أخوها لو كان وحش كان زمانه اتجوز وسابهم من زمان، لكنه مستني إنه يطمن عليها ويشوفها وهي في بيت جوزها، وبعدها يتجوز أي واحدة من قرايبهم وهيجيبها تقعد مع والدته في الشقة. وللأسف من وسط كل ده فهمت نادية إن أخوها طمعان في الشقة، على الرغم من إن الشقة دي كانت إيجار أصلا. وقررت نادية إنها ما تعملش اللي في مزاجه وإنها ترفض أي عريس يتقدم لها بأي حجة كانت، عشان تفضل أعداله وما يعرفش ياخد منها حقها في الشقة. واضطرت نادية ساعتها ما تعملش محضر في أخوها بسبب والدتها اللي فضلت تزن عليها، وفضلت نادية على موقفها ده لحد ما في يوم من الأيام لقت والدتها سامحة جاية لها وهي مبسوطة وطايرة من الفرحة، وبتقول لها إن في واحد محترم جدا اتقدم لها واسمه حسني وشغال موظف في الحكومة ومعاه مرتب كويس جدا، ده غير إنه كمان من عيلة محترمة ومعروفة في المنطقة وما فيهوش أي عيب. وطلبت من نادية إنها تشوفه وتتكلم معاه عشان تقدر تاخد قرارها، لكن نادية رفضت الموضوع من الأساس وقالت لوالدتها إنها مش مقتنعة بيه ومش حاسة إنه هيبقى الزوج المناسب ليها. وحاولت سامحة تفهم بنتها وتقول لها إن حسني ده راجل كويس ومش لاقية فيه أي حاجة تخليها ترفضه، وسألتها عن السبب اللي خلاها تقرر كده من غير حتى ما تشوفه. فقالت لها نادية إنها لسه صغيرة ومش مستعدة للجواز دلوقتي، وإنها عايزة تستنى كام سنة كمان عشان تكون كبرت وعرفت هي عايزة إيه بالظبط. فحاولت والدتها تقنعها مرة تانية وقالت لها إن السن بتاعها مناسب للجواز وإن العرسان المحترمين مش كتير، وحسني ده فرصة كويسة ما يصحش إنها تضيعها. لكن نادية فضلت متمسكة برفضها وما وافقتش حتى إنها تشوفه أو تقعد معاه. ولما عرف دياب بالموضوع اتعصب على أخته جدا وسألها عن السبب اللي خلاها ترفض واحد محترم زي حسني من غير حتى ما تقابله. فقالت له نادية نفس الكلام اللي قالته لوالدتها، لكن دياب ما صدقهاش وحس إن في حاجة تانية ورا رفضها ده. وابتدى دياب من اليوم ده يراقب نادية أخته بشكل مستمر في كل مكان بتنزل تروح له، حتى وهي قاعدة في البيت، لأنه كان عايز يعرف السبب الحقيقي ورا رفضها لحسني، خصوصا إنه كان شاكك إنها مخبية عليه حاجة أو إنها مثلا على علاقة براجل تاني.
وبقى دياب يلاحظ كل تصرف من تصرفاتها ويتابع كل خطوة بتخطوها، بس ملقاش أي حاجة غلط في سلوكها، وده لأن نادية أساساً كانت بتقعد في البيت معظم الوقت وما كانتش بتخرج غير للضرورة القصوى، زي إنها تروح سوق مع والدتها أو تزور واحدة من قرايبهم. وحتى لما كانت بتخرج كانت بتاخد إذن من دياب الأول وبتقوله هي رايحة فين وهترجع إمتى، وما كانتش بتتأخر ولا دقيقة واحدة عن الميعاد اللي بتقوله. ده غير كمان إنه لما كان بيسأل عليها بنات عمامهم واللي كانوا أقرب ناس ليها كانوا بيقولوا له إنها بنت محترمة وما فيهاش أي عيب، ومحدش شافها بتتكلم مع أي شاب أو بتعمل أي حاجة ما تصحش يعني. وفضل دياب يراقبها كده لمدة شهر كامل، وكل يوم كان بيتأكد أكتر إن نادية ما فيهاش حاجة غلط. لكن ده خلاه يحتار أكتر في موضوع رفضها لحسني، لأنه ما كانش فاهم إيه اللي يخلي بنت محترمة زيها ترفض راجل محترم زي حسني من غير أي مبرر واضح. وابتدى دياب يفكر إن الموضوع ممكن يكون بسبب إنها فعلا مش مستعدة للجواز زي ما قالت، أو إنها خايفة من المسؤولية، أو حتى إنها مش عايزة تسيب والدتها لوحدها. وفضل الوضع على كده لحد ما جه وقت فرح بنت عمهم الكبيرة فاطمة، واللي كانوا كلهم مستنيينه من شهور، وكانت المناسبة دي فرصة لكل العيلة إنها تتجمع وتفرح مع بعض. وطبعا نادية ودياب وسمحة كانوا من أول الناس اللي راحوا الفرح، وكان الفرح كبير ومليان بالناس والكل كان مبسوط. ونادية كانت قاعدة مع باقي بنات العيلة وبتتكلم معهم وبتضحك، والأول مرة من زمان كانت حاسة إنها مبسوطة ومش مضغوطة. لكن في وسط الفرح لاحظت نادية حاجة غريبة، شافت دياب أخوها واقف من بعيد وعينه مركزة على واحدة من بنات عمهم اسمها هدى. وكانت هدى دي أصغر منه بحوالي 5 سنين، وكانت بنت جميلة وذكية ومن عيلة محترمة. ولاحظت نادية إن دياب مش بيبعد عينه عنها خالص، وكان باين عليه إنه معجب بيها ومتابع كل حركة بتعملها. وحتى لما كانت بتتحرك من مكان لمكان كان هو بيتحرك وراها من غير ما يخليها تحس. ولما خلص الفرح ورجعوا البيت كان دياب ساكت ومش بيتكلم كتير، وباين عليه إنه مشغول بحاجة. ولما سألته نادية إيه اللي مضايقه قال لها إن مفيش حاجة وإنه بس تعبان شوية من السهر. لكن نادية كانت متأكدة إن الموضوع له علاقة بهدى وإنه فعلا معجب بيها. وفضل دياب على الحالة دي لكام يوم لحد ما نادية قررت تعرف إيه اللي بيحصل معاه بالظبط. وفي يوم من الأيام كانت نادية قاعدة في أوضتها ولقت دياب ووالدتها سمحة قاعدين في الأوضة اللي جنبها وبيتكلموا بصوت واطي. فقررت نادية تتنصت عليهم عشان تعرف بيتكلموا في إيه. وسمعت دياب هو بيقول لوالدته إنه عايز يتقدم لهدى بنت عمهم وإنه معجب بيها جدا وشايف إنها البنت المناسبة ليه. وسمعت والدتها وهي بتقول له إن هدى دي بنت متعلمة وخلصت الجامعة، وعمه ده أغنى واحد في إخواته، ومستحيل أبوها يوافق إنه يجوزها لواحد زي دياب اللي ملوش شغل ثابت وما عندوش شقة، وهيجيبها تعيش معاه ومع حماتها وأخته في نفس الشقة. ده غير كمان إن عم دياب اللي هو والد هدى كان عارف إن دياب اتطرد من الجامعة، وعارف كمان إنه ملوش مستقبل واضح. وسمعت نادية دياب وهو بيقول لوالدته إنه ممكن يدبر حاله ويلاقي شغل كويس، وممكن كمان يشتري شقة وعلى الأقل يدبر فلوس عشان يجهز بيت لهدى. وسمعت والدتها بتقوله إن ده كلام صعب جدا، وإن عم دياب مش هيقتنع بالكلام ده، خصوصا إن هدى عندها عرسان كتير ومنهم ناس مستواهم المادي كويس وشغلهم ومستقبلهم واضح، ومش محتاجة تستنى دياب عشان يدبر حاله. ولما سمعت نادية الكلام ده فهمت إن أخوها دياب مستحيل يقدر يتجوز هدى، وإن عمها مش هيوافق عليه أبدا بسبب وضعه المادي، وإنه ملوش شغل ثابت. فقررت نادية تحط خطة عشان تحرج بيها أخوها قدام عمها وتعرفه مقامه عشان يحس بنفس الإحراج اللي هي حسيته لما منعها من الجامعة. وفعلا حطت نادية الخطة وقررت تستنى لحد ما تيجي فرصة مناسبة. وفعلا الفرصة جت لما والدتها سامحة قررت تروح تزور عم عيالها اللي هو والد هدى في بيته، وطلبت من نادية تيجي معاها، ونادية وافقت على طول وشافت إن دي فرصة مناسبة جدا لتنفيذ خطتها. ولما راحوا بيت عمها اتفاجئت نادية إن عمها أصلا مش موجود، وفضلت والدتها قاعدة تتكلم مع مرات عمها وكل شوية تطلب من نادية إنهم يقوموا يمشوا، لكن نادية كانت بترفض بحجة إنها ما شافتش عمها بقالها كتير وعايزة تشوفه وتسلم عليه. لحد ما فعلا جه عمها واللي كان مرحب بيهم جدا، وقعدوا يتكلموا في مواضيع كتيرة. وفي نفس الوقت ده راح لهم دياب عشان يطمن عليهم لأنهم اتأخروا، وكان ساكت معظم الوقت وبين عليه إنه متوتر. وفجأة نادية قالت لعمها إن دياب عايز يتقدم لهدى وإن هو كان خايف يقول بنفسه. وشافت دياب ووالدتها وهم مصدومين ومحرجين من اللي حصل، وكانت نادية متوقعة إن عمها يرفض ويكسف دياب وتنتقم منه وتحرجه قدام عيلتهم. لكن المفاجأة اللي خدتها نادية في وشها إن عمها اتبسط وكان طاير من الفرحة،
وفضل يشكر في دياب ويقول إنه راجل وشايل المسؤولية من هو لسه عيل بسبب وفاة أهله، وإنه يتشرف إن واحد زيه يكون جوز بنته. فبدأ يكلمه دياب في وضعه وقال له إنه فعلا كان ناوي يتكلم معاه، لكنه كان مستني إن نادية تتجوز ويطمنوا عليها الأول وبعدها يجيله ويتفق معاه. لكن عم دياب كان متساهل معاه جدا وطلب منه ما يقلقش من حاجة، وإن نادية دي بنته زي ما هدى بنته، وإنها مسؤولة منه لأنها بنت أخوه، وإنه كده كده كان ناوي يجهزها بنفسه فما يشيلش هم الموضوع ده. وقعد بعدها اتفق معاه على تفاصيل جوازته من هدى، ووافق حتى على موضوع إنها تقعد معاهم في البيت. واتفاجئت نادية اللي بدل ما كانت عايزة تحرجه بسطته وهتجوزه من البنت اللي حلم بيها طول عمره. وبعد ما مشيوا فضل دياب يشكر فيها وهي كلها غل من ناحيته. وبعدها بفترة قصيرة اتجوز دياب من هدى. وبعد جواز دياب من هدى بشهرين جت والدتها سامحة لنادية مرة تانية وهي مبسوطة، وقالت لها إن حسني تقدم لها تاني، بس المرة دي الوضع اختلف خالص لأن حسني اترقى في شغله وبقى معاه مرتب أعلى من الأول بكتير. ده غير إنه ورث أرض من جده وباعها بفلوس كتيرة، وبقى معاه فلوس تكفيه يشتري شقة كاملة من مجامعها ويجهزها كويس. ده غير كمان إنه دلوقتي بقى واحد من أغنى الشباب في المنطقة، وحتى بنات العائلات الكبيرة ابتدوا يسألوا عليه. ووالدتها سامحة كانت فاكرة إن نادية هتوافق المرة دي، خصوصا لأنها خلاص كبرت والحجة اللي كانت كل شوية تقولها لهم راحت، وإنها حتى لو كانت مش متأكدة منه الأول لازم تبقى متأكدة دلوقتي لأن الفرصة دي مش هتتعوض. لكن نادية فاجأت والدتها ورفضت حسني مرة تانية، وقالت لوالدتها إنها لسه مش مستعدة للجواز وإنها محتاجة وقت أكتر عشان تقرر. ده غير إنها مش حاسة إنها بتحبه ومش شايفة إنه راجل المناسب. واتصدمت سامحة من رد بنتها وما قدرتش تفهم إيه اللي خلاها ترفض راجل زي حسني مرتين، خصوصا إن كل البنات في المنطقة يتمنوا إنه يتقدم لهم. وحاولت سامحة تقنع نادية وقالت لها إن الحب ده ممكن يجي بعد الجواز، وإن المهم الراجل يكون محترم وقادر يخليها تعيش عيشة كويسة، وحسني عنده كل ده. لكن نادية فضلت مصرة على رفضها ومش عايزة حتى تناقش الموضوع. ولما عرف دياب من الموضوع اتجنن من العصبية، خصوصا لأنه كان فاكر إن نادية رفضته الأول عشان موضوع سنها، لكنها خلاص كبرت وبقى عندها 23 سنة ودلوقتي مفيش أي مبرر للرفض. وكمان كان عايز يتخلص من مسؤولية نادية عشان يقدر يركز على حياته مع هدى. وبدأ دياب تاني يشك إن نادية مخبية عليه حاجة أو إنها على علاقة براجل تاني، لكنه لما سألها أنكرت. فقرر إنه يجبرها على الجواز من حسني وقال لها إنه هيبلغه إنها موافقة. وفضلت نادية وقتها تعيط وتقوله إنها مش عايزاه، لكن دياب سابها ونزل. فقررت ساعتها نادية تتكلم مع والدتها وقالت لها إنها محتاجة تقول لها على حاجة مهمة، وإن السبب في رفضها لحسني إنها مش صغيرة ولا مش مستعدة للجواز، لكن لأن في حد تاني في حياتها. فاتصدمت والدتها وسألتها مين ده وهي مش مصدقة اللي بتسمعه. فقالت لها نادية إنها بتحب ابن عمها منير وإنهم على علاقة ببعض من زمان، لكنها ما كانتش تقدر تقول حاجة زي كده عشان محدش يفهمها غلط. واتصدمت سامحة من اللي سمعته وقعدت تبص لبنتها وهي مش مصدقة، لأن منير ده أكبر من نادية بحوالي 7 سنين ومش متجوز، ومعروف عنه إنه طايش وعايش لوحده من سنين وحتى ما بيفكرش في الجواز. وقالت سامحة لنادية إنها مش مصدقة الكلام ده، وسألتها من إمتى والموضوع ده قايم وإزاي حصل وليه ما قالتش عليه من زمان. فقالت لها نادية إن الموضوع بدأ من 2 سنين لما كانوا بيجوا يزوروهم من زمان وابتدوا يتكلموا، مع الوقت حبوا بعض، لكنه خاف يتقدم لها عشان الكلام اللي بيتقال عنه في العيلة وعشان الناس هتتكلم. فقالت له إنها تستنى لحد ما يقرر وعشان كده مش عايزة أي حد تاني. وبعد ما سمعت سامحة الكلام ده من بنتها قعدت ساعات وهي مش عارفة تعمل إيه، وكانت محتارة بين إنها تصدق نادية أو إنها تشك في كلامها. لكن في الآخر قررت إنها لازم تتأكد من الموضوع ده وتعرف الحقيقة. وقررت سامحة إنها تروح تتكلم مع منير وتواجهه بالكلام ده وتشوف هيقول إيه. وتاني يوم راحت سامحة لبيت منير واللي كان عايش فيه لوحده، ولما شافها استغرب من زيارتها، خصوصا إنها ما جاتش لوحدها كده من زمان. وقعدت سامحة تدور حوالين الموضوع شوية وبعدين قررت تواجهه وقالت له إن نادية حكت لها على العلاقة اللي بينهم وإن هي عارفة كل حاجة، وطلبت منه إنه يتقدم لها ويخلصوا من الموضوع ده لأن الوضع ما بقاش ينفع يفضل كده، خصوصا إن دياب عايز يجوزها لحسني وهي رافضة بسببه. واتفاجئ منير من الكلام ده وفضل يبص لها وهو مش فاهم حاجة، وسألها هي بتتكلم عن إيه وإيه العلاقة اللي بتقول عليها دي. فقالت له سامحة إن نادية قالت لها إن هما بيحبوا بعض وإن الموضوع ده بقاله سنين، وإن هو اللي خايف يتقدم لها بسبب سمعته البايظة وسط العيلة واللي ممكن تخلي أخوها دياب يرفضه بسببها.
فضحك منير وقال لها إن الكلام ده مش حقيقي خالص، وإن مفيش أي علاقة بينه وبين نادية غير إنها بنت عمه، ومحدش منهم فكر في التاني. وده خلى سامحة تتعصب عليه وقالت له إنه لو فاكر إنه يقدر ينكر وما يعترفش بالحقيقة فهي هتروح تقول لدياب على اللي حصل وهتخليه يتعامل معاه. فتنرفز منير من تهديدها وقال لها إنها تعمل اللي هي عايزاه لأن مفيش حاجة يخاف منها ومفيش أي علاقة بينه وبين نادية. لكنه فجأة سكت شوية وبعدين قال لها إنه فعلا حصل موقف بينه وبين نادية لكن الموضوع ما كملش. وده خلى سامحة تفرح وتقوله إنها كانت عارفة إن في حاجة مش مظبوطة وإن بنتها ما بتكدبش، وطلبت منه يحكي لها التفاصيل. فقال لها منير إن نادية فعلا كانت معجبة بيه وحاولت تعبر له عن كده كذا مرة لكنه رفض الموضوع، مش عشان مش عايزها لكن عشان اكتشف حاجة مهمة جدا. فسألته سامحة إيه اللي اكتشفه؟ فقال لها منير إنه لما حكى لوالدته على الموضوع ده وطلب إنه يتجوز نادية قالت له إن هو ونادية ما يقدروش يتجوزوا لأن دياب أخوها وحسان أخوه إخوات في الرضاعة، وده معناه إن هو ونادية إخوات في الرضاعة كمان، وعشان كده الجواز بينهم حرام. واتصدمت سامحة لما سمعت الكلام ده وابتدت تفتكر، وفعلا افتكرت إن أم حسان كانت واخدة دياب عندها أول ما اتولد لأن أم دياب كانت مشغولة بوفاة والدها، فأم حسان خدته وكانت مخلية بالها منه مع حسان، وده معناه فعلا إن دياب وحسان إخوات في الرضاعة، وبالتالي نادية ومنير كمان إخوات في الرضاعة. وده تفكيرها اللي قريناه في الخبر، الله أعلم الدين الحقيقي بيقول إيه. وبتفتكر إنهم ما يقدروش يتجوزوا، وحست سامحة ساعتها إن الدنيا بتدور فيها لأن ده معناه إن نادية قالت لها الحقيقة فعلا وإن في علاقة كانت بينها وبين منير، لكن الموضوع ما كملش بسبب المنع الشرعي. فرجعت سامحة للبيت وهي مقررة تخلي بنتها تشيل موضوع منير ده من دماغها وتتجوز حسني لأن علاقتهم حرام وما تنفعش. ولما سمعت نادية الكلام ده من والدتها اتصدمت ووقعت على الأرض وابتدت تلطم على وشها وتعيط بصوت عالي، ووالدتها سامحة كانت واقفة جنبها ومش عارفة تعمل ايه وخايفة من صوت نادية لأن ممكن حد من الجيران يسمعهم، وحاولت تهديها وتسكتها لكن نادية ما كانتش بتسمع كلامها خالص وفضلت تعيط وتلطم لحد ما تعبت وما بقتش قادرة تطلع صوت. وساعتها بس قدرت سامحة تقرب منها وتقعد جنبها وتسألها في ايه وليه بتعمل في نفسها كده. فاعترفت لها نادية وهي لسه بتعيط إنها غلطت زمان مع منير وإنها كانت فاكرة إنه كده كده هيتجوزها لأن هي كانت حاسة إنه بيحبها وكانت فاكرة إن ده معناه إنه معجب بيها وعايزها، وعشان كده حاولت تقرب له وتخليه يفهم إنها موافقة، لكن هو فجأة بعد عنها من غير أي مقدمات وما بقاش بيتكلم معاها خالص. حتى لما كان بيجي يزورهم كان بيسلم عليها بالعافية ومش بيقعد معاها ولا يتكلم معاها في أي حاجة. وكانت نادية مش فاهمة إيه اللي خلاه يتغير معاها كده فجأة، وحاولت توصله وتعرف السبب لكن ما عرفتش، وعشان كده فضلت تستنى إنه يرجع لها أو إنه على الأقل يوضح لها السبب، لكن ده ما حصلش. وعشان كده رفضت تتجوز حسني لأنها كانت لسه متعلقة بمنير ومستنياه يجي يصلح غلطته. واتصدمت سامحة من اللي سمعته وقعدت تفكر إزاي تطلع من الورطة دي، خصوصا إن نادية دلوقتي عرفت الحقيقة وما بقاش ينفع لا تتجوز منير ولا غيره. وفي نفس الوقت ده كانت هدى واقفة بره الأوضة وسمعت كل الكلام اللي اتقال لأنها كانت جاية تسلم على سامحة، ولما وصلت لقيتهم بيتكلموا فوقفت تتنصت عليهم واتصدمت من اللي سمعته، خصوصا إن دي أول مرة تعرف فيها إن نادية كان ليها علاقة بمنير وإن ده السبب في رفضها لحسني. وأول ما دياب رجع البيت حكت له هدى كل اللي سمعته، واتصدم دياب من الكلام ده وطلع يجري على المطبخ وجاب سكينة وراح بعدها يجري على أوضة نادية، وفضلت هدى تجري وراه وتحاول تهديه، لكن أول ما دياب فتح الباب على نادية ولقاها نايمة ما قدرش يتملك أعصابه وجابها من على السرير بشعرها وفضل يضربها بالسكينة في كل مكان في جسمها زي المجنون لحد ما سامحة صحيت وطلعت تجري عليهم. وأول ما شافت بنتها وهي واقعة على الأرض فهمت اللي حصل وخدت السكينة من ابنها. ولما هدى فتحت الباب للجيران اللي خبطوا عليهم أول ما سمعوا صوتهم لقوا نادية واقعة على الأرض وسايحة في دمها والسكينة اللي ماتت بيها في إيد سامحة، فبلغوا الشرطة فورا واللي خدت شهادة كل اللي كانوا في البيت ومن ضمنهم هدى، واللي قالت إن سامحة هي اللي قتلت بنتها عشان تطلع جوزها من التهمة. ولما سألوها عن السبب قالت لهم إن نادية ضيعت شرفها، لكن تقرير الطب الشرعي لما طلع أثبت إن نادية محدش قرب منها ولا لمسها قبل كده أصلا، وبكده تكون الحجة باطلة أساسا. لكن أول ما سمع دياب إن أخته ما فرطتش في شرفها اتصدم وما كانش عارف إزاي ده حصل، فراح لمنير اللي قاله إنه فعلا كان على علاقة بنادية لكن كانت علاقة حب مش أكتر، وإنه أول ما عرف إنها أخته في الرضاعة بعد عنها وفضل عايش على ذكرها وما وضحلاش السبب، وإنه واثق إنها قالت كده لوالدتها عشان ما تتجوزش وتخليه ياخد منها الشقة زي ما كانت دايما بتحكي له. ومش بس كده، ده كمان حكاله على موضوع كرهها ليه من ساعة ما منعها من التعليم لحد ما كانت عايزة تحرجه قدام عمه،
فقرر دياب وقتها يسلم نفسه للشرطة بعد ما قتل أكتر واحدة حست بالظلم من ناحيته. ومحدش عارف لحد النهاردة هل نادية قالت كده لوالدتها عشان ما كانتش عايزة تتجوز حد غير منير، ولا عشان خايفة على ورثها اللي أخوها ياكلوا عليها لو اتجوزت.